الخواتات والخوت والميمات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير في احسن الاحوال يا ربي، في صحة جيدة. كما شفتوا اليوم اختي جيت لبلايصتي، اختي جيت للجوطيه، اختي جيت للجوطيه لبلاصتي. وشحال هذا ما جيت، لانني كنت كما كتعرفوا راه كنت حاطه داكشي ديال الماكلة في عند ال marché. ايوا سالا رمضان، قلنا نجيو نتحركوا هنايا. الساعة لقينا المخزن اختي مدخل كلشي لداخل. انا نقلب لكم الكاميرا وغادي تشوف. دخلونا اختي وحطينا هنايا في شي فوق، طلعنا الفوق. باقا ما فرشتش انا، باقا ما فرشتش، حطيت غير داكشي ديال الكعك. كما شفتوها ال chantier، شتو الباريارات فين داروهم، حبسوا بهم الناس. ايوا هذا مكان. رجعنا تاني دخلنا لداخل. ها هي هنايا حطيت الطبيله ديالي، شفتوها هاد الطبيله ديالي، حطيت بسبوسه، بعت منها واحد جوج طروفه. الملاوي حتى هما جبتهم معايا، ها همايا بعت منه حتى هوايا. ايوا الكعك، الكعك ها هو هذا القرص فروماج جبتو ليه، بغى شي واحد مع الملاوي. وحزت على هاد البلاصة ديال هاد الطوموبيل، الضال ديال هاد الطوموبيل. ها نتوما اختي القرص حتى هما درتهم هنايا على حساب الغبرة، حيت هنا ماشي هو الشانطه، هنا كاين الغبرة. ايوا هنايا ها هو الكعك صايبتو اختي، درت ليه هاد l'emballage بحال هكا، درت كل رابعه بوحده، اللي بغى يدي رابعه، لان بنادم ما يقدر على رابعه، رابعه ب10 دراهم. هيا درتهم هنايا البواطه ديالهم، الكرص في البواطه والكعك باقي هنايا. ايوا هذا مكان. ها نتوما اختي حبسونا، شفتوا طلعنا هنايا، جلست ها امير ولدي. ايوا شديت هذيك البلاصة تاني باش نقدر نرجع فيها. والطبله راه هي باقا ما فرشتش فيها، الطبلة حاطه ديال الحوايج، باقي الشمس ما قدرتش نحط دابا. ايوا ها نتوما كتشوفوا الجوطيه خاوية، ها نتوما الجوطيه خاوية صافي، دخلوا عباد الله من ال chantier، ما بقى حتى حاجة. ايوا كنتسنى الشمس تحيد ونرجع ليه الفوق. ايوا واش غادي ندير اختي؟ ها نتوما اختي خازنيه تيدورو، كيسحب لها يقول لي حيدي الطبلة، ساعة بقى تيشوف ما قال والو. ايوا الحمد لله، هذه هي بلادنا الحبيبة، درويش ما بقى له فين يعيش. هذا مكان، احنا بشوي بشوي والرزق على الله، داكشي كاين، الرزق على الله. يا ربي تسهل علينا وتسهل على جميع الامة الاسلامية يا ربي. ولدي امير ما عرفتش مشى بلاتي البنات. ايوا كما قلت لكم الله يجعل ربي هو يصوب من عنده وصافي. هادشي ما كان، ما بقينا صبنا فين نحطو والو، العجاج الغبرة. الحمد لله على كل حال، الحمد لله. انا نحيد من بلاصتك. شوف شوفوا واش دار، شكون شارك هذاك الشيء؟ شكون شارك هذا الشيء؟ شكون هو؟ العساس. العساس. اشتري العساس داك الكعك الصغيور، قال لي ماما تبيع في الكعك، هو يمشي يشري الكعك. عزيز عليه داك الكعك الصغيور البنات، الصغيور اللي تيكون وريدات وتيكون، هو اللي مشى جابو. ريح ريح، خليها ريح له. مشي شريتي ليه محمد؟ ليش فين تريح؟ او غيريح هنا. مشى شرا ليه مسكين، الله يعطيك صحيحتك محمد. ضروري خصو يشري ليه محمد، ضروري، ما يمكنش ما يشريش، يجي الجوطي زعما ما يشريش ليه، ضروري اختي يشري. عندك الله يرحم الوالدين محمد، مشى مسكين شرا ليه. اي والله يعطيه صحيحته، الله يخلي ليه وليداتو، راه غادي مسكين، راه زعما الله يعمرها دار. والله الناس هنا الله يعمر لهم الدار. مسكين واحد السيد راه حطيت الطبلة على طوموبيلتو، هاي شو الطوموبيل، شوفوا الطبلة فين محطوطة عليها، وما قال حتى شي حاجة، والله ما قال حتى شي حاجة. قال لي اختي غير بقيت توسخي. الله يعطيه صحيحته يا ربي. ايوا الحمد لله، الله ييسر جميع الامور لجميع المسلمين يا ربي. ودعواتكم معايا الخواتات والخوت والمهمات، ماشي رزيق اليوم ياك. الحمد لله، الحمد لله والشكر لله على كل حال، الحمد لله ما عندناش وما خاصناش، الحمد لله والشكر لله. يلا خليكم معي ان شاء الله، لا لقيت شي لقطات زوينين هنا في الجوطيه انا نصورها معاكم. وهذا ما كان.